إلهنا الطيب، نشكرك على نعمتك، أشكرك أنك إله طيب وسهل الوصول إليك يا رب. حتى وسط الزحمة عندكش مشكلة أنك تنتبه لكل واحد فينا، تركز معاه، تديله أكتر من اللي يحتاجه. أشكرك يا رب أنك بتسامح بجملة وبتشيل يا رب جبال كاملة من فوق راسنا، وقادر تغير الحياة كلها وتوقف أصعب نزيف في حياتنا وتعمل معجزات داخلية وخارجية إن لزم الأمر. نشكرك إنك عريس حلو ومتقدم لكل واحد فينا، وإحنا بغباء عمالين نأجل الخطوبة ومصرين نعيش بجهل كأننا منفصلين عنك ومرتاحين كده. هب لنا أن نبدأ بدءا حسنا، ادينا إرادة يا رب وإحنا فاقدين الإرادة، ادينا نعمة في عينيك وعينين الناس.